انا نستناو نستناو نستناو، عاود دخل، عاود دخلوا لي: السلام عليكم، عندك ticket تاع ستاد؟ قلت له oui، في التليفون تاعي. قلت له دخل l'application كذا من هنا، هاو ال ticket تاعي، راني كنت قاعد، كنت قاعد. قال لي دابا OK، راني رايح للتشيران، غنشوف الكاميرا. هاي هضره شابه، هاي ديك هضره شابه. راك رايح للتشيران، راك رايح تشوف كاميرا تاع ستاد. الحمد لله يا رب، الحمد لله، enfin. قلت له ريقل، روح، راني نستنى فيك، فاهم؟ بصح كيفاش؟ قال لي مقبل درت test كذا من تعوش تفهم داكشي ديال الاجراءات، ما تدخلش روحك، فاهم؟ راحوا للسطاد، استنيت سوايع، جاو جابوا لي فيديو تاع الكاميرا، شفتها، اقسم بالله غير فرحت يا خاوتي، اقسم لكم بالله غير فرحت، مت بالفرحه يا خشت روحي. ها ها، شوف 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 داكشي ديال الفيديو، هاني هاني، انا راني قاعد، voilà، ومن بعد نط، ومن بعد راني قاعد، ومن بعد راني صوتي، درت فيديو كذا من c'est bon، هذا واش كاين، فاهم؟ جلستي جلست، عندك ticket تاع ستاد؟ قلت له oui، في التليفون تاعي. قلت له ادخل l'application كذا من هنا، هاو ال ticket تاعي، راني كنت قاعد، كنت قاعد. قلت لكم الدراري، هذا راه بوال الدراري. دابا OK، راني رايح للتشيران، غنشوف الكاميرا. هاي هضره شابه، هاي ديك هضره شابه. راك رايح للتشيران، راك رايح تشوف كاميرا تاع ستاد. الحمد لله يا رب، الحمد لله، enfin. قلت له ريقل، روح، راني نستنى فيك، فاهم؟ بصح كيفاش؟ قال لي مقبل درت test كذا من تعوش تفهم داكشي ديال الاجراءات، ما تدخلش روحك، فاهم؟ راحوا للسطاد، استنيت سوايع، جاو جابوا لي فيديو تاع الكاميرا، شفتها، اقسم بالله غير فرحت يا خاوتي، اقسم لكم. ولكن انت راس الحمار، انت راس الحمار، قلتيها في فيديو، درتي الاثبات على راسك، راس الحمار انت راه تبتي. ومن بعد راني قاعد، ومن بعد راني صوتي، درت فيديو كذا من c'est bon، هذا واش كاين، فاهم؟ جلستي جلست، قال لي دا ريحتك، فاهم؟ قلت له ريحت، bien sûr، راني شاري ticket، راني شاري ticket هذا فيه كرسي، فاهم؟ في ال ticket كاين واحد الرقم تاع الكرسي باش نريح، خلصت انا ticket باش ندخل للسطاد ندير هكذا. وراه بلتي راس الحمار، بلتي راه بلتي في ال terrain راس الحمار. ما عجبتنيش القعدة تاعو هذا، الجلسة ديالو دار فيها شي حاجه، دار plan، دار شي plan في الاخر. ما نريحش الحاج، ما فهمتش ticket تاع كرسي هاي يا اخو شايف. anyway توسوس لي كي ريحت، il fallait que نريح 120 دقيقة واقف، ما كانش على بالي. الدراري الاخوان تيبرد على راسو، هذا راه تيبرد على راسو. لو تجلس على فهمتيني؟ المقعد هو تشد تذهب طريق. الى السجن، والله ما نريح. جبتها في راسك. نريح واقف صار complet يا اخو، نريح واقف في ال match complet يا اخو. anyway راني نستنى، جابوا لي فيديو كذا بنا مليح، حكينا tout va bien، انا راني confiant، فاهم؟ راني confiant واعرة، ايه هاي فيديو ما فيها والو، يا داك الشيء ديال تهلا. رانا نستناو. Oui هذاك الشيء ديال شنو غنديرو مع دابا؟ لا لا ما لقينا والو. اش بغيت تتكلم معاك راس الحمار؟ لا براس امي ما لقينا والو، داك الشيء ديال الفيديو شنو غنديرو معاه هنا دابا؟ شنو غنديرو معاه يا ودي؟ ما لقينا والو. 3 سوايع 4 سوايع راني نستنى انايا، فاهم؟ راني نستنى هكذا من مليح. كانوا يديروا لي واحد ولكن انت راه تبتي انت الامور على راسك، راه انت كانوا يديروا لي حاجة راه انت تبتي الامور على راسك، انت مسجل الفيديو تقول لهم انت بغيتي ديرها في سروالك. الا عندكم في هذاك داكشي في الجزائر عادي، هنا في المغرب هذاك الشيء ما عاديش. في المغرب هذاك الشيء راه ماشي عادي. بما انك درتي هذيك اللعيبة راه صافي تبتي الامور على راسك، بما انك قلتيها راك درتيها. ياك ما دار لك حتى واحد شي حاجة، ياك راك بخير. انا نشوف فيه بلي هو يفيلمي، فاهم؟ او يدير فيديو يا. كانوا يديروا بزاف les vidéos، واحد منا واحد منا، فاهم؟ كنا نتورنيو tournage، plan منا و plan منا، واحد حاكم كاميرا منا واحد حاكم كاميرا منا، يفيلمي فيه. هذاك الشيء هادي والله خاوه خاوه، والله خاوه خاوه، ايه خاوه خاوه. شايف؟ يحكوا لي فيديو ماشي مشكل يا. ايا نستنى، ومن بعد واحد خاوتي، اقسم لكم بالله يا خاوتي، ان شاء الله نزيد نقصار، غير ما راني نكذب، وان شاء الله نزيد نقصار، ان شاء الله نزيد نولي فيا شبر، نولي قد هاك يا اخو. جوز لي اختو خاوتي، جوز لي اختو، ماشي تفهمنيش نضحك يا اخو، جوز لي اختو، فاهم؟ Appel vidéo يا اخو. هذاك الشيء راه معايا، فاهم؟ قلت لها اختي لاباس bien الحمد لله، عندك خوك، خوك رايح فيها شوية، معليش ماشي مشكل، صح اختيتو، فاهم؟ اقسم لكم بالله ماني نكذب، جوز لي خطو appel vidéo كذا منا مليح. Anyway، راني نجوز في الوقت، خليها تزرب ونروح للدار يا اخو. هاي لعب خفيف، لعب خفيف. ايا نستنى نستنى نستنى، بديت نسمع فيهم تخ تخ، allô oui، كدا منا من لهيه ريقل. جاو عيطوا لي، اوه راك تحرش ديك الشي جي الرؤوف القاسمي. قلت ليه السلام عليكم، bien بخير، انا هو المجرم رؤوف القاسمي. دابا كتقدر تمشي في حالك. هاك تحرش، كيف نمشي في حالي؟ نروح، هاك تحرش، نروح نروح، ما كانش هذيك تاع نروح، والله لا ما كانش، نروح direct نخرج. وهذاك الشيء ديال الخرجه، غتخرج تمشي في حالك، تهلا في روحك. ها رفدت PC جاي، رفدت PC، تليفون، كاميرا، تهلا واسمك. خرجت يا خرجت، عاود لقيت زيزو، زيزو برا يسنى فيا. هذا وين كملت حفيفه يا اخو، فاهم؟ خرج زيزو، واش زيزو كيف؟ Ça va bien؟ تقبلك les pattes شوية الحفاف، داكشي مقوي. لا غالب، معليش معليش، يا صح، تهلا في روحك. طلعت في خاوتي، طلعت في طوموبيل واني داير هادي يا اخو، خلاص libérable يا اخو، حكموني ما شافوا ما كاين والو، طلقوني. شايف دايرين هادي خاوتي في الطريق، اقسم لكم بالله خاوتي، دايرين بابا عروج، شايف دايرين بابا عروج، دايرين بابا عروج. انا في الطوموبيل، انا رايحين les appels، فاهم؟ Les appels، واش يما ça va لاباس؟ Oui با، كيف عندي؟ خرج خرج، ça y est، tout va bien، tout va bien، والله غير tout va bien، انا رايح للدار. هاي صح، غدو ومن بعد كي ندخل الدار نعاود لكم كيف عليك. Bien، في الطوموبيل رانا نمشيو رايحين من الرباط، رانا مولين الكازا وين نسكن، وين كنت نسكن انا، شايف؟ D'accord، ايا طلعنا في الطوموبيل انا وزيزو قدامنا، ناكل مع اصحابنا، رايحين كازا يا اخي. في الطريق واحد يا ربي مشينا واحد 10 كيلومتر، 10 كيلومتر، تليفون، فاهم؟ تليفون تاعي sonné، numéro هذا ما نعرفوش. Allô oui، وداك الشيء ديال رؤوفي بالقاسمي. قلت له اه رؤوف. قال لي حنا تاع ال commissariat، فاهم؟ قال لي تاع ال commissariat، رجع لينا، راه نسينا داك الشيء ديال الورقه، ما مدينالكش الورقه. OK، ما مديناش الورقه. قلت له علاه الورقة هذه؟ قال لي رجع رجع، غادي نمدوا لك واحد الورقة باش فاش تمشي في الطريق، اذا حبسوك البوليس غتوري لهم الورقة وغتمشي في حالك. قلت له يا ريقل ريقل، راني جاي راني جاي، اسمع، دور دور، ولي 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 commissariat نريكوبيري ورقة ونروحوا للدار. قال لي يا ريقل، درنا عاودنا ولينا. شايف داروا لي دار القايد، داروا لي دار القايد يا اخو، والله غير دار القايد. فراك شايف ورقه، OK ماشي مشكل، نجي نريكوبيري الورقه. ايا لحقت commissariat، زيزو خاوتي، زيزو واش يقول السيد اللي كان معاهم؟ واش يقول؟ ما تقاريش ما تقاريش يا ودي، غير خليها غير تما، دوك نهبط، دوك يهبط يجيب ورقة ويجي. شايف ما قاراوش خاوتي، شغل قاراو مع الدخلة هكذا، شايف؟ خلاوها تما، سناوني نهبط نجيب ورقة ونجي. شايف كانت في الليل تما، كانت في الليل خاوتي. دخلت commissariat، لقيت السيد لابس خاوتي بليغه، لابس claquettes، claquettes هذيك تاع سلاحف النينجا، تعرفوها خاوتي؟ هذيك يخرجوا منها زوج صباعتين، هذيك اللي فيها هذيك اللي تمشي شغل تصفق في الارض، فاهم؟ لابس هذيك claquettes. اوه قال لي اجي اجي معانا. OK bien، انا ما عنديش مشكل. قلت لي روح تريكوبيري ورقه، قلت لي روح تدير الورقة ديالك. ايه جيت ندير الورقة ديالي، ماشي مشكل. دخلت commissariat قدامنا، ملي راني نستنى يا اخو، فاهم؟ راني نستنى قاعد في ال commissariat هكذا في البيرو. قال لي الهاتف ديالك وين راه؟ حوس على التليفون، هاني حوس على التليفون. واش دخل التليفون؟ على قال لي حتى نبريمي الورقة بالتليفون ديالي. واش دخلك في التليفون؟ رميته برا، واش دخلك؟ قال لي داكشي جيب التليفون وين راه؟ لو تليفون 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 في الطوموبيل، خليته في الطوموبيل. شايف خليت كاع صوالحي تما، خليت التليفون، كلش، هذوك اللي كانوا عندي كاع خليتهم تما. Parce que علاش؟ راني داخل نرفد ورقة ونولي وغنمشي في حالي. OK ماشي مشكل. عاود دخلت، قال لي تليفونك. كي قال تليفوني فوحه، كي قال تليفون، الحالة ما يستعجب يا اخي. هاي حوس على التليفون ديالي. قلت له في الطوموبيل. خرج بوليس للطوموبيل، جاب كاع صوالحي، تليفون و PC وكاميرا، عاود رفدهم وعاود دخل commissariat. دخل، شنو رفدهم هكذا؟ شاف شفتهم انا، oui d'accord. قالوا لي غادي نستناو داك الشيء ديال الخبره. خبره؟ شنو الخبرة هذه؟ قال لي خبره ديال التليفون. D'accord. OK، نستناو الخبرة تاع التليفون، نروح معاك وين تحب، فاهم؟ نستناو الخبرة تاع التليفون تجي. بعد قال لي قول الخوادري ديالك، قول ليه يمشي يجلس في شي قهوه. قال لي قول خوك يروح يتقهوى يا اخو، فاهم؟ الحالة مطوله. اوه مشي، قلت لي ورق معليش، قلت بالك عندهم imprimante مخسره ولا، فاهم؟ قيدوني تجي الخبره. d'accord، OK، راني نستنى في الخبرة هذه تجي يا اخو. جات الخبره. السلام عليكم، السلام عليكم، احنا داكشي ديال الخبره، راني نستناو، عطينا الهاتف تاعك. مد لهم التليفون تاعي. قالوا لي دير لينا داكشي ديال ال mot de passe. واش من ال mot de passe؟ انت تليفوني؟ قال لي ايه. برا الخبرة تاعك هذه ما فهمت. Réparateur تاع التليفون، قول لي واش من خبره؟ يا كيف الخبره؟ تقول لي عطيني mot de passe التليفون يا قاعد بيا. هذه زيزو خويا يديرها هذه، فاهم؟ كيفاش خبره يا؟ معليش، فتحت لهم تليفون كدا من نعمل هيه، فتحت لهم تليفون، بداو يشوفوا، فاهم؟ بداو يشوفوا، دخلوا انستا، دخلوا التصاور، فاهم؟ قلت لهم ما تطلعش بزاف الفوق، شفت هاد التصويره ما تزيدش تطلع فوقها، parce que ولا دير نواظر، دير نواظر باش تطلع، parce que ما تطلعش بزاف. حبستم، حبستم، يا صح. بداو يحوسوا يحوسوا يحوسوا، وانا هنا ما فهمتش هذه، ومن بعد باش فهمتها sur place كنت normal، قلت خلي شوف شوف، normal ماشي مشكل. mais ومن بعد فهمت تما بلي كانوا يحوسوا على كاش حاجة يطبعوني بها، فاهم؟ كانوا غير يحوسوا يحوسوا، ما لقاو والو يا خو. شاف تصاور les vidéos كدا منا، tout va bien يا خو، شايف؟ ما عليناش. بداو يصوروا في التليفون تاعي، فاهم؟ هذا جريمه، هذا جريمه. ايفون 16، 16 Pro Max نووي، هاي ريك راهم يصوروا فيه، كدا يصوروا PC كدا منا. فتحت له ال PC، شافوا ال PC، شافوا كلشي يا خو، ريك ماشي كلشي، شافوا ال PC، تليفون. ايا OK، قالوا لي استنى داك الشيء جي شويه. علاش نستنى شويه؟ علاش؟ parce que ماشي هما اللي ديسيديو، ما كان حتى واحد تما اللي يقدر يقول لك حاجه، فاهم؟ يستناو toujours من الفوق الهضرة تجي، الهضرة تجي ماشي من الفوق، من الفوق، فاهم؟ تجي من الفوق، بعيدة الحكايه. راني نستنى يهضروا les appels كذا من هنا، واه شي شنو غنديروا معاه دابا؟ شنو هي؟ شنو غنديروا معاه دابا؟ ما لقينا عنده داك الشيء ديال والو في التليفون، واه داك الشيء والو في التليفون، لقينا والو في التليفون. راني نستنى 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 نستنى، بالك عيطوا للسيس ولا كش عفسه، والله ما على بالي يا خو. راني نستنى. OK، قالوا لي غدا غادي تمشي عند وكيل الملك. وكيل الملك شكون هذا؟ اللي وكلو. D'accord، يوكل، d'accord، ماشي مشكل. وكيل الملك خلاص، ان شاء الله نروحوا ليه. ريقل ريقل ريقل، bien. هكذا هما نهضر مع واحد يفهم، شايف؟ فهم، نقول السلام عليكم خو، انت bien؟ الحمد لله، انا معك، فاهم؟ ما صرا والو. قلت هذا السيد يكون عنده عقل يفهم، كاين des preuves بلي ما كاين، عندهم preuve بلي ما كاين والو، فاهم؟ انا ما عنديش preuve بلي ما كاين، بصح هما عندهم preuve عليا بلي ما كاين والو، فاهم؟ المهم ايا قالوا لي غدوه ان شاء الله صباح تروح عند وكيل الملك. ري ايا قلت لهم لا، اي داك الشيء، السلام عليكم، راني رايح غدوه ان شاء الله نولي. والله نريح، انا كيف غنريح؟ خلي غدوه ان شاء الله. قلت لهم غدوه، غدوه ان شاء الله نروحوا لعند وكيل الملك هذا ما نروحش، ما نروحش. D'accord، وين نريح انا تاني؟ نبات في الديكي، نبات في الديكي تاعكم. OK، نبات في البيرو، ماشي مشكل. دخلت البيرو خاوتي فارغ، درت وضعية قمر، تعرفوها قمر خاوتي؟ كنا نديروها بكري في primaire، هذيك تاع هكذا مكسل على البيرو داير هكذا. راني نستنى في غدوه تجي، غدوه ان شاء الله كي تجي راني نروح عند وكيل مالك يا اخي. هيا الصحه. اوه انا هاي داروا هذا الهضرة، نستنى يا خاطر غدوه تجي. سمعت اسمي، فاهم؟ رؤوف بالقاسمي. خرجت من البيرو، قلت oui oui oui، فرا عيط لي، قال لي إيه هروح. رحت عنده نشوفو رافد كاميرا، الكاميرا هذه ماشي كيما تاعي، قلت بالك غلط، قلت بالك راح يمد لي صوالحي ونخرج، فاهم؟ شو رافد كاميرا، قلت العزيز كاميرا ماشي تاعي هذيك، الكاميرا تاعي مليح مليح. نروح راح تحر، اوه نروح، يجيب لي صوالحي برك. شو رافد كاميرا، طب عطاني لوحة، اوه لوحة مكتوب فيها. رؤوفي بالقاسمي، مكتوب فيها اسمي ولقبي. شايف راني لوحة شديتها صورني. ها دقيقة صورني، فاهم، صورني تصويرة المجرمين، شوفها في التلفزيون. الاخوان، كان هذا هو ال réaction ديالنا على هاد راس الحمار. الاخوان، هاد راس الحمار تزلق، فهمتيني، بمعنى الكلمه. خونا تزرف قاعد على اللفته. المهم عرقها مزيان في الحبس، تهلاو فيه الناس مزيان ديالنا. وفي الليل راكم عارفين القضية اش داروا ليه في الليل، تهلاو فيه تهليه زوينه. والاخوان، اش بغيت نقول لكم؟ ما كاين تعقيب على هذا. هو واحد مبرهش الاخوان، واحد مبرهش، مريض مبرهش. التبريج ديالو، داك التبريج ديالو ايتي وزعما راه بغيت ندير داكشي مشى شحال هادي، à l'époque في 2007 2008 داكشي مشى. هو تيدير هاد الحماق هذا باش يجيب التفاعل ديالو. ودابا راه كما تشوف راه حل المنصة في كيك وحل اللعيبات. دابا راه بزاف ديال الحواله عنده بداو تيكومونتيو ليه وتيديروا، وبغا يدخلوا عندنا نيت لهاد الفيديو هذا وبقاو تيكومونتيو لنا الحواله. المهم الاخوان، كان هذا هو الفيديو نتاعنا ديال اليوم. abonnez، partage، تهلاو.